السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام سكينة. اليوم ان شاء الله غنصوبوا واحد الطويجن بالبيض مسلوق كيجي رائع ولذيذ بزاف وسهل في التحضير، ما تشبعوش منه مع شليضه. وهذا الفطور كيجي غزال غزال مع رمضان، كيجي رائع في الفطور مع شليضه. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ندوزو المقادير وطريقه التحضير مع بعضياتنا ان شاء الله. هنا ان شاء الله شنو غادي نحتاجو لهاد الطاجين ديالنا؟ غادي ندير، درت هنا شوية ديال زيت العود، غادي ندير طريف ديال الزبدة بحال هكا، معلقه تقريبا. غادي نحتاجو بصيله خضاريه، الطاجين كيجي رائع. غادي نديرو بصيله خضاريه بحال هكا، نخليوها تتحمر مزيان. غادي نحتاجو فلفله خضراء وحمراء ومطيشه، شويتهم وقرطتهم بحال هكا رقاق. غادي نحتاجو 4 البيضات مسلوقين ولا على حسب افراد العائلة. وغادي نحتاجو شوية تحميره وشوية ديال الابزار وشوية ديال الكمون. غادي نخليو البصله ديالنا تتحمر وعاد غادي نزيدو الفلفله والمطيشه على هاد. وغادي نديرو شوية ديال الربيع من الفوق، شوية ديال ال fromage موتزاريلا وفرماج احمر خليط ما بيناتهم. نتلاقاو ان شاء الله تتشحر البصله. هنا البصله ديالنا هي تشحرات، طاحت شوية بحال هكا بغيناها تكون. غادي نزيدو هاد الفلفله ومطيشه، انا دايرة فلفله خضراء وحمراء ودقيتهم بشوية المليحه وشوية ديال زيت العود، قربتهم معاهم. انا ما غاديش ندير الملحة حقاش انا درتها مع الفلفله ملي كنت كنقطعها. غادي نخليها بحال هكا تطيب. هي الفلفله عندنا راه طايبه مشوية، غير تغلي شوية. غادي نزيدو التوابل، غادي ندير شوية ديال التحميره حيتاش غادي نبغي ندير شوية من الفوق فوق البيض، ما غاديش نكثر دابا. غادي ندير شوية ديال الكمون، شوية ديال البزار راس معلقه بحال هكا، ما نكثروش. صافي غادي نغطي الطاجين ديالي ونخليه يطيب. قبل ما نقي البيض غير غلي شوية، نقي البيض ونقطعو ونتلاقاو ان شاء الله. هنا الطاجين ديالنا هانتوما كتشوفوا تبارك الله راه طاب، يعني اصلا الفلفله مشوية، غير البصيله راها طابت قبل. وهنا قطعت البيض وغادي نستف البيض ديالي بحال هكا. يمكن لكم تقطعوه على الشكل اللي بغيتو نتوما، تقسموا البيضة على 4 ولا غير على 2 بحال هكا، على حسب الطاجين ديالكم واش كبير ولا صغير. الطاجين كيجي رائع وبنين بزاف وسهل في التحضير. غادي نحاول نتكي على البيض بحال هكا. ودابا غادي ندير فروماج خليط ما بين موتزاريلا وفرماج احمر. حاولوا نديروا كمية كثيرة شوية. هنا غادي نزيد الربيع، قزبر ومعدنوس. هنا غادي نزيد شوية ديال الكمون، نهز غير هكا بصبعاني، غاديش ندير بالمعلقه باش نعرف نشتو مزيان. شوية ديال التحميره، هاد التحميره راه تحميره مدخنه. صافي الطاجين ديالنا واجد. غادي نخليو الفرماج يذوب ونشوفوا الشكل النهائي ديالو. غادي نغطيه باش يذوب الفرماج مزيان. ونتلاقاو ان شاء الله. دابا غادي نعريو الطاجين ديالنا ونشوفوه كي داير. هانتوما البنات، الطاجين ديالنا واجد رائع ما شاء الله. غادي نطفي عليه، وبالصحه والراحة للجميع مرة اخرى ان شاء الله.